متابعين، السلام عليكم، كي دايرين؟ بغيت نهاركم يكون بخير وعلى خير. كما كتلاحظوا معنا، اللهم بارك، شتا كطيح وقيلا بلا شك عرفتونا من بلاصة. دابا حنا في الخرجه ديال وزان، قربنا على بودروه، ديك الاوتيل ديال الكوازاكي ولا اش كيقولوا له. كما كتلاحظوا معنا الاجواء، اللهم بارك، شتويه، جو ممطر مزيان، شتا، اللهم بارك. شوف شوف شوف، هذا هو ال rond-point ديال بودروه. هنا الشنطة مقطوعة بالماء، اللهم بارك. واحد مول الطوموبيل الله يهديه تكرفص علينا، كان عندنا الزاج مهبط شوية ولكن ماشي مشكل، الله يسامح. كيف تشوف الكليو والموستانغ؟ خليكم تعيشوا معنا الاجواء، تبارك الله. كاين نشرة إدارية إن شاء الله الغفور الرحيم. كاين أسبوع ديال الشتاء جاي، الأسبوع الأول والثاني، اللهم بارك، الحمد لله. السدود كل عمارة، اللهم بارك وزد في ذلك. والمنظر جميل كما كتشوفوه، أجواء رائعة، اللهم لك الحمد ولك الشكر، سبحان مبدل الأحوال. شكون كان كيقول سبحان الله الإخوان شتا طيح العام بهاد الكثافة، اللهم بارك. شتا سبحان الله العظيم ما فيه لا رعاد لا براق، ما كاينش ديك الشتا من الجهدة، شتا رقيقة. حمال الويدان تبارك الله، عمر البيار والعيون، سبحان مبدل الأحوال. كما كتلاحظوا الإخوان حنا وصلنا دابا موطن للريف. هذا هو موطن للريف. دوزو قدامنا شي كوار اخويا، اللهم بارك، جيهم لا برد لا والو، نمشي مواطر تبارك الله كيطيروا. حاول تمشي معاهم شوية في الطريق، اللهم بارك. عندو الموتور تبارك الله، تبارك الله على المواطر عندهم كيجودو مزيان. مواطر خلينا الماكينة ديالو يعلم الله اللي كيعرف الاخوان الماكينة ديال هاد المواطر هادو ديال الكوار، كتبوا لي في commentaire. وهذه هي الاجواء. دابا غنوصلوا للرميل ان شاء الله. هذا هو ال rond-point ديال الرميل. نخليكم مع هاد الاجواء ودابا غندخلوا بحال الناس رضوان ان شاء الله. كما كتلاحظوا معنا هذه هي الجامعة ديال الرميل، وتبارك الله عليكم.